كنت خليت لكم هاد الاغنية في story عندي وقلت لكم شكون هي ولا هو صاحب هاد الاغنية هادي. فاذا به كيوصلني بزاف الميساجات من عندكم. كاين اللي قال لي هاد الاغنية ديال ام كلثوم، كاين اللي قال لي ديال مغنيه فيروز، واحد قال لي اللي مغنيها هو طاهور. وانتم بغيتكم تقولوا لي شكون صاحب هذه الاغنية. لا اهداف الله يخليكم.